المأذنة اللي هناك دي بص هتظهر دلوقتي، المأذنة البعيدة اللي هناك دي في زيها واحدة تانية الناحية التانية. المآذن دي كان بيتحط فيها بخور يا يوم الجمعة يا إما كل يوم عشان ريحة القاهرة تكون حلوة. عمار يا مصر. في جولة النهاردة ضيفي طلب يعيش ويتصور كأنه في العصر الفاطمي، فجبته على المكان اللي بناه الخليفة اللي حرم الملوخية وادعى الألوهية. فأهلا بيك من جامع الحاكم بأمر الله، بحييك. تخيل الجامع ده اتبنى من 1000 سنة، بناه واحد من أغرب الخلفاء الفاطميين. الفاطميين حكموا تقريبا 200 سنة. كان بيطلع قرار الصبح وبالليل يلغيه، حرم أكل الملوخية والجرجير، وحبس الستات في بيوتها، وغير مواقيت الصلاة وترتيبها، وبنى مكان خاص بيه في جبل المقطم كان بيكتب فيه أسامي المؤمنين اللي هو هيدخلهم الجنة. لما حكيت الحاجات دي للضيف بتاعي قال لي ده كان حاكم معتوه، ولكن لما قلت له إنه كان محب للعلم والعلماء وبنى مكتبة دار الحكمة اللي هي واحدة من أفضل المكتبات في التاريخ، وعمل تشريعات قانونية تضمن للنساء حقوقهم، استغرب من كلامي قوي. وهي دي فعلا حقيقة الحاكم بأمر الله. الخليفة الفاطمي السادس كان خليفة وهو عنده 15 سنة، وأول حاجة عملها قتل المربي بتاعه اللي كان اسمه برجوان، وقال على نفسه إله، وكان بيمشي بموقف في الشارع ويخلي الناس تقول له لبيك لبيك. وحتى لما مات كانت موتة غريبة. قال لأتباعه إنه هيختفي ويرجع آخر الزمن، طلع جبل المقطم وفعلا اختفى وما رجعش، والقصص عنه ما تنتهيش وما تخلص، ولسه لغاية النهاردة في طوائف مؤمنة بيه وإنه هيرجع آخر الزمن. أنت تفتكر إنه هيرجع ولا هيكمل؟ الجامع موجود من أول شارع المعز من ناحية باب الفتوح، وبيفضل فاتح طول اليوم، وتقدر تزوره والزيارة مجانية. لو بتحب الأماكن القديمة والحكايات ما تنساش اللايك والشير والفولو.